كلنا عارفين محمد علي باشا الحاكم اللي جه مصر وقدر انه يحكمها لفترة كبيرة من الزمن، لكن في حاجات كده خفية في حياة محمد علي، اسرار عنه وعن حياته من وقت مولده ولغاية وفاته. محمد علي اللي اخد مصر وحولها لقطعة شبه اوروبية بتنافس دول اوروبا في هندسة الميادين وفي التعليم وفي الصناعة وفي نظم الزراعة والري. يا ترى ايه هي الجوانب الخفية في حياة محمد علي واللي ما كانتش موجودة في كتب المدارس؟ هي دي هتكون الحدوتة بتاعتنا النهاردة، خليكم معانا. محمد علي المسعود ابن إبراهيم أغا الأوللي اتولد 4 مارس سنة 1769 لأسرة ألبانية، يعني لا تركي ولا عثماني ولا مصري. اتولد في قرية في شمال اليونان لأم وأب من أسرة متوسطة الحال، الأم زينب والأب إبراهيم أغا الأوللي، واللي كان شغال رئيس لغفر الطرق. محمد علي كان ليه 17 من الإخوة ولكن كلهم توفوا وهم صغيرين. وهنا كتب محمد علي في مذكراته لما كبر: ولد لأبي 17 لم يعش منهم سواي، فكان يحبني كثيرا ولا تغفل عيناه عن حراستي كيفما توجهت، ثم توفاه الله فأصبحت يتيما قاصرا. وفعلا أبوه توفى وهو طفل صغير، فبالتالي وبسبب يتمه وفقره ما قدرش إنه يتعلم. عشان يكون محمد علي باشا الكبير أمي لا يستطيع القراءة والكتابة، واللي بدأ يتعلم فعلا لما كان على كرسي الملك. من بعد وفاة والده اتبناه عمه طسن، واللي كان يعتبر الحاكم وقتها في البلاد. لكن كان محمد علي عامل له دوشة، كان في فترة مراهقته شاب مشاغب جدا، كانوا دايما زملائه بيشتكوا منه واهاليهم وهم بيروحوا ويشتكوا للحاكم عمه، وده لانه في فتره طفولته كان بيزعل جدا وهو شايف زمايله دول رايحين للمدرسه وبيتعلموا، لكن هو بيلف كده بس ما بين الجبال والانهار حزين وما بيعملش حاجه. ده خلى في نفسيته لما يكبر يحاول ان هو يكون القائد دايما على كل من حوله، فده خلاه يبدا باصحابه وبزمايله ويحاول ان هو يديهم اوامر وعليهم الطاعه والتنفيذ. بسبب تسلط محمد علي معاهم وسيطرته عليهم بدأوا ان هم فعلا يروحوا ويشتكوا لعمه. عمه قرر هنا انه يستغل طاقته دي ويبدا يدخله الجيش، وفعلا عمل كده وقدم له في الجنديه. ومش بس كده، ده كمان قرر انه يجوزه واختار له بنت اسمها امينه من اصول تركيه، وكانوا اهلها من اثرياء تركيا. اتجوزها محمد علي وفعلا كان بيحبها جدا، وهي الزوجه الوحيده اللي انجب منها ابنائه. اما غير كده من الابناء فكانوا من الخادمات والجواري. بعد فتره من زواجه اتعرف محمد علي على صديق ليه كان فرنسي، وكان على خبره كبيره بصناعه التبغ والدخان. اشتغل معاه محمد علي وعرف سر الصنعه واشتغل فيها 11 سنه. الصنعه دي فعلا هي اللي حققت له بعض من الثروه عاش عليها لفتره من الزمن، لغايه ما في يوم من الايام قررت الدوله العثمانيه، واللي طبعا كانت القوات اليونانيه وقتها تابعه ليها، قرروا ان هم هيبعتوا حمله عسكريه من الجيوش الالبانيه دي لمصر علشان تحررها من الاحتلال الفرنسي. وبالفعل تم ارسال الكتيبه الالبانيه دي واللي كان اسمها ارناؤوط، وكان على قيادتها محمد علي. انتصرت كتيبه ارناؤوط في مصر وقدرت تتغلب طبعا بمساعده الشعب المصري العظيم على الحمله الفرنسيه. هنا تحديدا محمد علي كان بقدر كافي من الذكاء انه يبدا يتودد للمصريين، حاول يتودد لرجال الاعمال ولكبار رجال الحكومه المصريه، وكمان وفي نفس الوقت دخل على صميم مصر وهم الحرفيين. حاول ان هو يقرب من المجموعتين ويكسب ودهم، بحيث يعني لو مجموعه منهم غدرت بيه التانيه هتلحقه. وفعلا كانت خطته الذكيه دي هي السبب في توليه حكم مصر. وبعد عزل خورشيد باشا بدات حمله كده منظمه بقياده عمر مكرم وجموع الشعب المصريه الغفيره ان هم يختاروا محمد علي يكون هو حاكم مصر. ولقب محمد علي وقتها كان اسمه عزيز مصر. قال لك لا، انا عايز بقى افصل مصر عن الحكم العثماني كله وما تفضلش تابعه للحكم العثماني وللدوله العثمانيه. وبالفعل بدات كده شويه حروب ومناوشات ما بين طرف محمد علي وما بين طرف الدوله العثمانيه، زي مثلا حرب قونيا سنه 1832 واللي نتج عنها خسائر كبيره في الجيش العثماني التركي، لولا ان هم استغاثوا باوروبا واللي فعلا اتدخلت وقدرت ان هي سنه 1833 تعمل معاهده كوتاهيه ما بين الطرف المصري بقياده محمد علي والطرف العثماني. من بعدها بدأت مناوشات تانية بس من طرف الدولة العثمانية، وبالفعل بعتت جيش من 100,000 جندي يدخل من سوريا. وده لأن محمد علي وقتها ما كانش بس حاكم لمصر، ده كمان كان حاكم لمصر والسودان والشام والحجاز وغيرها.
لكن الجيش العثماني في سوريا اتهزم تاني على ايد ابراهيم باشا سنة 1839. هنا الجيش العثماني اللي كان في سوريا ده بدأ يقول لا، ده كده القوة في ايد محمد علي، احنا هنروح ونعلن استسلامنا ليه ولقيادته. طبعا ده ادى لقلق كبير في العاصمة التركية اسطنبول، وهنا بدأت الدولة العثمانية تاني تقول الحقوني، لكن المرة دي قالتها للانجليز. بمساعدة الانجليز قدر الجيش العثماني ان يدخل سوريا، والمرة دي انتصر فعلا. بدأ هنا الانجليز يفرضوا عليهم معاهدة اسمها معاهدة لندن، كانت برضو ما بين محمد علي والدولة العثمانية، واللي نتج عنها انسحاب وتنازل محمد علي عن حكم جزيرة كريت وسوريا والجزيرة العربية. وهنا كمان رد عليه السلطان العثماني بفرمان رسمي منه، وقال له احنا كمان هنضمن لك ليك ولذريتك من بعدك حكم مصر بدون اي تدخل منا. لكن طبعا كان في شوية شروط خبيثة، وهي انك يا محمد علي هتدفع للسلطنة العثمانية جزية سنوية، وكمان جيشك هيكون تابع للجيش العثماني ويخدمه ويخدم مصالحه في اي وقت كان، وممنوع عليك انك تبني اي سفن حربية. ما كانش فيه في الايد حيلة، وبالفعل وافق محمد علي واستقر في حكم مصر. وكان دايما بيظهر محمد علي على المصريين باللبس العسكري الرسمي، لبس كده بسيط وواسع ما بيميزهوش يعني عن بقية العسكريين شيء. كمان ما كانش بيحب يمشي وسط حاشية وعساكر كتير، وكان دايما واقف على بابه حارس واحد بس. حتى في اي مجلس او قعدة مدنية عادية مع الناس كان بيقعد بدون اي سلاح، وكانت فقط السبحة في ايده. وكمان كان مشهور عنه انه بيحب مجالسة وقعدة الضباط الصغيرين. وكمان كانت من اللعب المفضلة بالنسبة له هي لعب الداما والبلياردو. ده محمد علي اللي في بداية حكمه عمل مذبحة شرسة زي مذبحة القلعة، شخصيتين مختلفين جوه قائد عظيم زي محمد علي. لكن دي كانت ليها ظروف وأسباب تانية كتير هنتكلم عنها في الفيديو الجاي على طول. نرجع تاني لمحمد علي واللي بدأ كبر السن فعلا يطغى عليه. محمد علي في أواخر أيامه بدأ يتشخص بأنه عنده خرف أو بأن عقله أصبح كطفل صغير. هنا بدأ أبنائه إن هم يحبسوه في أوضة من أوض قصر راس التين ويتولوا الحكم بالنيابة عنه، طبعا لأن قراراته هتكون غير سليمة بالمرة. اللي تولى الحكم من بعده ابنه إبراهيم باشا، ولكن لمدة 6 شهور فقط بسبب وفاته. وهنا محمد علي لما وصل له خبر وفاة ابنه قعد يقول لهم ان ده بسبب لعنتي عليهم واني غير راضي عنهم بعد اللي عملوه فيا. ومن بعد حكم إبراهيم باشا بدأ يتولى ابن أخوه عباس حلمي، واللي في عهده توفى محمد علي، وتحديدا يوم 2 أغسطس سنة 1849 أو 13 رمضان. بدأ تشييع جثمانه من قصر راس التين واللي توفى فيه خلال قناة المحمودية لنهر النيل، واللي وصل لغاية القلعة في القاهرة، وتحديدا تم دفنه في المسجد بتاعه جوه القلعة، ومن بعدها اتنقل لحوش الباشا برضه جوه القلعة. لكن محمد علي قبل ما يموت ساب لأبنائه وصية مهمة جدا. الوصية بتقول: ليس لكم يا أولادي وطن غير مصر، فإن لم تسلكوا سبيلي وتتبعوا خطواتي فلا عز لكم ولا علا، وأنا منكم بريء. هل دي كلمات واحد تم تشخيصه بالخرف أو بإنه بعقل طفل؟ هل ممكن يكون موضوع المرض ده كله لعبة من أولاده علشان يسيطروا على الحكم مكانه؟ أو هل مثلا محمد علي كان خلاص هيعمل خطوة أو قرار مهم ولكن أولاده قرروا إن هم يمنعوه في الوقت المناسب؟ وخصوصا إن هو تم حبسه في أوضة في القصر من وقت مرضه ولغاية وفاته، ما كانش مسموح لأي حد يزوره غير الأسرة نفسها. أسئلة كتيرة ولكن للأسف ملهاش أي إجابات. ده كان الجزء الأول من الحدوتة واللي بيحكي بشكل عام عن حياة محمد علي والجوانب الخفية فيها. خلونا في الجزء الثاني وفي الفيديو الجاي على طول نكمل لكم الحدوتة ونحكي لكم بالتفاصيل ايه بقى حكاية مذبحة القلعة دي وليه عملها محمد علي. تابعونا وما تنسوش تدوسوا على المستطيل الأحمر ده، وكمان تدوسوا على زرار الجرس. دمتم بخير.